السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعين قناة شهيوات الحدقات. كنتمنى تكونوا بألف خير. الفيديو ديال اليوم عبارة عن كيكة فلون كراميل كتجي جديدة مع قوام رائع مع جميع أسرار نجاحها. نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. على بركة الله غادي نحتاجو ملعقة كبيرة من الخل من فئة 15 مليلتر ورشة ملح، خميرة حلويات وكيس فاني، بيضة وملعقة أو ملعقتين من كاكاو مور، كاس ماء وكاس زيت وكاس سكر سنيدة. وفي الأخير 2 كيسان ونصف دقيق الأبيض. أنا استعملت نفس الكاس لابار اللي المقياس ديالو 130 مليلتر و 150 غرام. في وعاء كنخلطوا جميع المكونات ديالنا مع هذا خميرة الحلويات والدقيق اللي كنخلوهم ملخرين. كما كتلاحظوا انايا اختاريت هاد الطريقه هادي، كنوضع مكون كنخلطو مزيان وكنوضع عليه مكون اخر باش يدمج ليا ويتخلطوا ليا المكونات مزيان. ثم في الأخير كنوضع الخميرة وملعقة أو ملعقتين من الدقيق، كنخلطهم وكنزيد عليهم 2 معالق أو 3 ديال الدقيق. كنستمر في هاد الطريقة هذه حتى ينفد ليا الدقيق اللي عندي. هذا هو الخليط اللي حصلت عليه كما كتلاحظوا. من بعد كناخذوا المول، من احسن يكون كيتحل باش ما تشويش لكم الكيكات ديالكم لانها كتكون هشيشه بزاف. وكناخذوا ورق الطبخ كندهنوه بالزيت وكنرشوا عليه شويه دقيق باش ملي نبغوا نجولو الكيك ديالنا تجول لينا بكل سهوله. كنوضعوا الخليط في المول وكندخلوه الفرن. من بعد ما دخلنا الكيكه الفرن غادي نحضروا الطبقه الثانيه اللي غادي نوضعوها فوق من الكيكه. غادي نحتاجوا نصف لتر حليب، 4 معالق كبار سكر سنيده، 2 علب فلون كراميل. في هذه الحاله الا استعملت العلبه الكبيره ديال فلون يمكن لك تستغناي على السكر والاذواق تختلف. وجوج صابلي، انا استعملت هذا النوع ديال البسكوي اللي ها الغشاء ديالو كما كتشوفوا، يمكن لك تعوضيه بشي بسكوي اخر. وفي الاخير دانون مسيوس. كناخدو كاسرونه كنوضعو فيها الحليب والسكر والفلون. كنوضعو الكاسرونه فوق العافيه مع التحريك المستمر حتى يفيض لينا الحليب وكنطفيوه.
في خلاط كهربائي كنخلطوا جميع المكونات الطبقة الثانية. من بعد ما خرجنا الكيكه من الفران وهي سخونه كنقادو السيرو اللي غادي نسقوها به. كنحتاجو كاس ديال الماء، كاس العنبه يكون عامر، وملعقه كبيره من قهوه سريعه الذوبان، وجوج معالق كبار من سكر سنيده. كنخلطو مزيان المكونات ديالنا. كناخدو فرشيط وتنطخبو الكيكه على هذا الشكل باش تشرب لينا السيروب. ثم كنشقيو الكيكه بالسيرو ديال القهوه مزيان. ثم كنوضعو الخليط فوق الكيكه وكندخلوها للثلاجه باش تبرد. من بعد ما وضعنا الكيكه في الثلاجه تبرد، رجعنا نحضروا الطبقه الثالثه اللي غادي نحتاجو داني الشوكولا، دانو المسيوس، و5 شوكولاتات، 3 بيضين وجوج كحلين. يمكن لكم تاخدوا 5 كحلين ولا 3 كحلين وجوج بيضين على حسب اي لون حابين تحصلوا عليه، وجوج معالق كبار ديال الحليب. كنكبوا الحليب في الشكلاط وكندوبوه وكندمجوه مع باقي المكونات. ثم كنوضعو الخليط فوق الكيكه وكندخلوها للثلاجه باش تبرد. كنحاول نقلع الكيكه من المول باستخدام السكين كما كتشوفوا. شوفوا معايا شكل الطبقات الكيكه ما شاء الله رائعه. غادي نزين الكيكه بالفرماسيل الاسود. بالنسبه للتزيين اختياري، كل واش يحب.
وفي الاخير ضفت قليل من صوص الشوكولا. اللي بغاه عاد نخلي لكم الرابط في الوصف. كنتمنى الفيديو نتاع اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسوش تدعموني باللايكات ديالكم، واللي باقي ما اشتركش في القناه يشترك باش يتوصل بالجديد. ودمتم في رعايه الله.